سلام الله عليكم ورحمة وبركاته، يا رب يكون الجميع بخير. دعواتي للجميع بالنجاح والسعادة في الدنيا والآخرة، استكمالا لرحلتنا وملامح هذا المنظر. تابع معايا وشوف البيت ده بنضع ألوانه ازاي. ألوان البيت تركيبة من كذا لون، أكثر من لون. بيت من الطين فيه ملامح، فيه تجاعيد، فيه حتت مخربشة، فيه حتت معضعضة. فطبعا ده بيحتاج مزيج من الألوان. شاهد معايا وشوف كيفية استخراج هذه الألوان. طبعا البيت طيني، ولون الطين أساسه البني، والبني ده عبارة عن أصفر وأحمر يعطينا البرتقالي. نبدأ في وضع الأزرق بقليل جدا على البرتقالي، هيدينا البني، ثم نزداد بالأزرق شيئا فشيئا، هيدينا درجات اللون الطيني. طبعا لو زودنا الأزرق بشكل أكبر شوية هينقلب اللون للأخضر، ولكن احنا يعني مش عايزين نروح ليم الأخضر. فهنبدأ نضع، تلاحظ وأنا بضع على اللون البني هضع اللون السماوي. اللون السماوي هكذا مع اللون البني يبدأ يعطينا اللون الطيني بظلاله. طبعا كما قلنا البيت فيه تجاعيد وفيه ملامح وتضاريس وحتت مكسرة وحتت عالية وحتت منخفضة، فده اللي هينتجه معانا الضوء والظل. والضوء والظل اللي معانا هيكون من جنس الألوان اللي هو اللون الطيني. فلاحظ معايا وشوف. فصعب ان انا يعني اضع لون واحد وخلاص واستخرج به هذه الملامح الطينية في البيت اللي معانا ده. ولكن اللي انا عايز اقوله ان انت تلاحظ ان انا بضع اللون السماوي دايما، مخليه معايا اللون السماوي، ومع اللون البني هيبدأ يدينا هذا الخليط. والاخر خالص هنعطي الأضواء المرتفعة اللي هي معرضة للشمس بلون فيه الحرارة، اللون البرتقالي والبني الفاتح، ولكن بدرجات فاتحة خالص. هيبدأ يظهر معانا لون البيت ده. شفت الأصفر مع الأزرق؟ ما هو أنا لو حطيت أصفر على الأزرق أو السماوي ده مباشر على بعض كده، خلطتهم مع الباليتا، هيديك اللون الأخضر بعيد خالص عن اللون اللي أنت عايزه. ففي ألوان لا تستطيع استخراجها إلا من خلال خلط الألوان على اللوحة مباشرة وعلى الجزئية اللي أنت عايز تلونها. يعني اللون مش بيجي من لون واحد أو إنك تخلطه على الباليتة، لا، لازم الألوان تخلط بشكل مباشر على الحائط. شفت معايا اللون الأزرق، اللون السماوي واضح مع اللون البني هكذا. طبعا احنا بندي ألوان مبدئية، لسه هندي ملامح، والملامح كلها بالبنيات زي ما قلنا. ويعني اللون الطيني اللي معانا خليط من البنيات والسماوي والبني الفاتح والبرتقالي. تابع معايا. هنبدأ نصبغ الألوان دي، ألوان الخشب، الأبواب قصدي، يعني اللون خشبي، وهنبدأ نضع فيه بعض الأضواء والتفاصيل. تابع معايا. الباب الكبير نفس اللون. وأي جزء بارز في الأبواب في الباب أو الشبابيك بيكون ظلاله
ظل البروز ده والجزء البارز ده ظله على الايه، على اليمين ومن تحت، لان الاضاءة جاية من الشمال خالص، فبتحدث ظل الاشياء البارزة على اليمين. هكذا. طبعا حلق الباب واطار الباب الخارجي بارز، فالبروز ده اداك ظل على الباب وعلى الشباك من ناحية الايه، من ناحية اليمين. دي قوائم الباب بحددناها، ولسه هنضع عليها بلون فاتح، ونعمل لها ايضا ظلال، ده بالنسبة للأماكن البارزة. هكذا شوف، بنعمل ظلال للأماكن البارزة من تحت وناحية اليمين. وبتظهر أكتر لما نزود الإضاءة على الإطارات اللي احنا حددناها دي. الملامح بتعوز صبر. هنا إطار أيضا للشباك عملناه وظللنا، وهنا إطار عملناه وظللنا، ظلال للأماكن البارزة. طبعا في الناحية اليمين دي الإطار المكان البارز ده بنعمل له جسر ظل أيضا، ونظلل ناحية اليمين أيضا فيبان الجزئية دي بارزة. نفس الكلام بنعمل ظلال خارجية كي تبدو هذه الأجزاء بارزة، ولكن بنزود الظل شوية تحت، وبنزود الظل شوية في الأماكن العميقة وناحية الإيه، عكس الضوء يعني. طبعا كما قلنا في تجاعيد في الجدارية، أماكن منخفضة وأماكن مرتفعة بنبدأ نبينها بالإيه، بالأضواء اللي احنا بنضعها دي مع الظلال. الأماكن المنخفضة بنضع فيها الظلال من جنس اللون اللي هي البنيات، اللون الطيني، والأماكن المرتفعة بنزودها إضاءة شوية، ولكن إضاءة فيها الحرارة لأنها معرضة للإضاءة. الإضاءة من الشمال بفكركم دايما. وحتى العتبة اللي على البيت تحت دي، شفت الإضاءة في العتبة اللي جوه، ما هي العتبة دي اتنين درجتين، الإضاءة في العتبة اللي جوه واخدة اللون السماوي، خد بالك لأنه لون بارد، وبعض الأجزاء اللي في الظل تاخد إضاءة بعيد عن البرتقالي، فيها إضاءة فيها السماوي. لاحظ معايا. أما العتبة التانية اللي هي في الإضاءة واخدة لون فيه البرتقالية شوية، اللون اللي فيه الحرارة، وهنزود الإضاءة دي تاني. شفت الإضاءة هنا في حلق الباب في الناحية الشمال وتحت واخدة باللون السماوي، لون مظلل، لون بارد. الألوان الباردة كما قلنا الرصاصيات والأزرقات، أما الألوان الحارة البرتقاليات والبنيات، حتى الموف ده درجة وسيطة بين البارد والحار. الألوان الحارة والباردة لازم تكون ملاحظة جدا أنت كرسام، لأن هي دي اللي بتديك المصداقية. كل الأماكن المظللة حتى لو فيها أضواء بتاخد أضواء بالألوان الباردة لأنها في الظل. والألوان اللي في الإضاءة بتاخد
إضاءة باللون اللي فيه الحرارة البرتقاليات. بنعلي الأماكن العالية، ولكن مش بنعليها بلون واحد بلون منتظم، لا، لون فيه الخربشة، ولون أماكن أماكن، مش بندهن منطقة، لا، ولكن بندي إضاءة، والإضاءة طالع منها ألسنة خفيفة كده، ضربات خفيفة بتعبر لك وبتبين لك الخربشات الموجودة. طبعا البيت ده فيه ملامح كتيرة خالص، في الحوائط، في الأبواب، في الجش اللي على السطح، نشوفه مع بعض بعد النهاية. هكذا شوف كم الملامح اللي في البيت والجش اللي عليه والتجاعيد. فدي مراحل يعني المفروض توصل لها، ومش هتوصل لها غير بالايه، بوضع مزيج من الالوان بالشكل اللي احنا بنشرحه وبنشوفه ده. في الجزئية اللي في أصل البيت من تحت هتكون جزئية متكسرة وفيها يعني حتت متآكلة، بندي باللون الظل الغامق، وبعد كده باللون الفاتح على رؤوس كل قطعة مرتفعة باللون الفاتح كده، فإيه هتظهر معاك عالية، هتظهر معاك هذه الملامح بشكل سهل. وأي جزئية عايزين نبرزها بنحددها بالظل ونظلل حواليها فبتبان. ولكن بنراعي حاجة مهمة، إن إحنا بنزود الظل يعني عكس الضوء، بنزوده شوية يعني من تحت ومن على الإيه ومن الشمال ومن اليمين. الظل هيكون رايح ليا من اليمين، يعني الأماكن المرتفعة طبعا الإضاءة في الشمال، الأماكن المرتفعة هتشكل ظل في الناحية اليمين. العتبة هنا ضوء، ولكن ضوء خافت مناسب للعتبة اللي جوه، أما العتبة اللي بره في الإضاءة فبتاخد إضاءة عالية شوية، وإضاءة فيها إيه، فيها الحرارة. أما الإضاءة الداخلية في العتبة اللي ورا المتأخرة، إضاءة فيها البرودة، فيها السماوي اللي احنا وضعناه في البداية. نسيب البيت شوية نتركه، ونبدأ نعمل الأرضية اللي بره. والأرضية اللي بره أرضية صخرية أيضا، فيها بروز وارتفاعات. هنشوف البروز دي بنشكلها بوضع ظل عكس مصدر الضوء، وبناخد من القطع اللي احنا ظللناها دي ظل ممتد على الأرض هكذا. شفت الظل الممتد، كل قطعة عالية هناخد منها ظل. وشفت اللون الرصاصي اللي أنا وضعته في الظل ده، رصاصي فيه البنية، في المكان اللي هناك ده فيه ظل الأماكن المرتفعة دي. وهنترك الأماكن المضيئة مضيئة زي ما هي، وتلاحظ إن هي مضيئة بلون فيه الحرارة اللي هو كما قلنا فيه البرتقالية الخفيفة والبنية الخفيفة. بنبدأ من أصل الظل، وأنت رايح اليمين بيقل الظل شيئا فشيئا. بداية الظل هكذا الحتة البارزة، وناخد منها ظلالها، لأن الشمس يعني نزلت خالص. فلما الشمس نزلت بعد العصر بشوية، ظل الأشياء بيكون ممتد بشكل كبير شوية. وكما قلنا هذه الألوان ودرجات الألوان وهذه الظلال بتشكل ملامح المنظر اللي انت عايز تعمله. والأجواء، عايز أجواء العصر، أجواء الظهر، أجواء الصبح، أجواء الظل. طبعا
تتحكم في هذه الأجواء هذه الألوان التي نضعها ودرجتها. شفت الأماكن المضيئة اللي هي بين المرتفعات وبعضها اللي موجودة في الطريق، سايبينها مضيئة، وهنا بعض البروز الخفيفة. كما قلنا طبيعة هذه البيئة أنها فيها صخور صخرية. حتى البر التاني في البيت، البر التاني اللي هناك هيكون الشاطئ كله صخور على بعضها. الأماكن البارزة حددناها. هنا ظل في المنطقة دي، ظل عالي خالص في ظل البيت، زودناها كده. بعد ما نوزع الظل من الأماكن المرتفعة الخفيفة الصغيرة اللي احنا عملناها دي، هنبدأ نضع أضواء على رؤوس كل مرتفع من دول، ونسحب بالضوء ليم الضوء أيضا، كما زي ما احنا بنسحب بالظل كده ليم الظل، هناخد الضوء برضو جسور ضوئية هكذا على الأطراف العالية، ونسحب بالضوء ليم لناحية الضوء الناحية التانية. شكلت معانا البروز وهذه المرتفعات. وبعد ما بندي الإضاءة بهذا الشكل بشكل يعني عام، على الأطراف نبدأ ناخد ألسنة خفيفة كده، ونبدأ نشكل التجاعيد والملامح وفي الظلال اللي احنا وضعناها دي. ولكن مع الأسف انتهت رحلتنا إلى هذا الحد، وعلى أمل لقاء بكم ومعلومات فنية جديدة وضربات بالألوان. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.